السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين القناة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كنتمنى لكم عطلة سعيدة انتم وليداتكم، بالاستجمام وبالاسفار ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غنبارطاجي معكم كيف ما كنبارطاجي معكم دائما الاماكن الزوينة اللي كنمشي ليها وكيروقوا الاستحسان ديالي. كنبغي حتى نتوما تستافدوا وتاخذوا فكرة وتعم الفائدة. فإلا كنتو كتقلبوا على الراحة النفسية بما تحمل الكلمة من معنى وعلى الهدوء التام، كنصحكم بانكم تزوروا هاد البلاصة هادي اللي سميتها محمية سيدي بوغابه، كتواجد بمدينة القنيطره، طريق المهدية. زوينة، شوفوا تبارك الله، انا بارطاجيت معكم حتى الطريق اللي كتدي المهدية، يعني غادي نوقفوا في النص ديال المهدية وغادي نوريكم الطريق منين غادي تدخلوا لهاد المحميه هادي. فقط كنتمنىكم انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخير وتلايكيوه وتبارطاجيوه باش تعم الفائدة، وخليو شي commentaire زوين واشتركوا في القناة الا كنتو باقي ما اشتركتوش. كنتمنى لكم فرجه ممتعة ان شاء الله وتستمتعوا معايا بهذا الفيديو كيف انا استمتعت به. شوفوا تبارك الله الخضرة، انت غاده في وسط الاشجار، انت غادية في وسط الخضرة، يعني طبيعة بما تحمل الكلمة من معنى، كل شيء جميل، طريقه زوينة. وحتى ملي وصلنا لديك البلاصة الصراحة عجبتنا البلاصة، ولو اني اول مرة كنمشي لديك البلاصة ولكن عجباتني ودرنا غير شي لقطات، ولكن كنصحكم اني غنعاود نرجع ليها ان شاء الله وغنديروا شي طاجين يكون فاعل تارك في هذيك البلاصة، لانني ما ديتش، ما درنا لا طاجين ما كلينا والو، درنا غير pause café، خدينا غير واحد شي تخربيقات ايوا صافي. ومهم اننا شفنا المناظر وعجبنا المنظر وعجبتنا البلاصة بزاف. كنتمنى انكم نتوما تفرجوا فيها وتعجبكم كيف ما عجبتني. غنخليكم مع هاد الصور حتى نتلاقاو في المحميه ان شاء الله.